D'habitude ما كنجاوبش، ولكن راه محشومه نغلطوا الناس، حشومه نبقاو نقولوا شهرزاد شرات ticket ب 20,000 درهم. هاد الناس اللي كتبوا عليا هاد 20,000 درهم، soit ils sont mal intentionnés، soit mal renseignés. راه ticket ماشي ب 20,000 درهم. هذاك le ticket، انا بعدا ما شفتش هذيك 20,000، قسما بالله. هذاك le، انا كاع ما ندير الثمن. هذاك le ticket فيه بزاف ديال الناس، c'est une loge، فيه بزاف ديال الناس داخلين في ديك 20,000. هذا اولا. ثانيا، انا كون عندي الفلوس نشري تب 20 مليار على l'équipe nationale. عزيزه عليا l'équipe nationale، وانا مغربية وكنحماق على فرقتي. شنو المشكل؟ عرفتي، كيجيب لي الله حاضينا، تيجيب لي الله بحال شي حد، الناس المعروفين جريمة خصهم يخلصوا عليها، خصهم يتعاقبوا عليها لانهم معروفين. راه c'est pas normal، راه ماشي بصح داكشي اللي كتبتو، ماشي بصح، ماشي بصح. الله يهديكم، راه c'est pas normal، راه c'est pas normal تبقاو تكذبوا على الناس وتالفوا القصص على الناس ونخترعوا القصص على الناس. راه c'est pas normal، راه c'est pas normal، راه ما يمكنش. اش غنقول لكم؟ ما بقى عندي ما يتقال، قسما بالله ما بقى عندي ما يتقال.